شوفوا المنظر النهائي، يا عيني يا عيني، شي فاخر على الاخر. تعالوا وياي نسوي برياني على الطريقة العراقية من ايدينات بسومة. برضه مش حاسس بيا يا قلبه، حس اني بحبه، حس اني بحبه طول الوقت جنبه. هسه راح ابلش اقطع البتيتة والبصل. هسه راح اسوي راس عصفور، خلي بيه فلفل اسود، ملح، فلفل حار، ثوم powder، 7 بهارات وثوم مطحون. ليش اعجن اللحم كله ويا المكونات. سنسويها كلها دوائر وبعدين راح اقليهم. So مثل ما شايفين هاي هي المكونات مال البرياني كلها، واني شخصيا قبل ما اقليهم اخلي عليهم كلهم رشة 7 بهارات. نعم، بلشت اقلي البتيتة، سلكت الدجاج وخليت وياه المطيبات. سدويت ولا مو سدويت؟ وهيج اكون خلصت قلي كل المكونات. نقعت الرز وغسلته، هسه راح اخلي فوقه توابل، فلفل اسود، شوية كاري تقريبا نص معلقة، 7 بهارات، البرياني كله معروف بال7 بهارات، شوية ملح، اخلطهم سوية. هحضر ماجي دجاج على مود التمن. نطبخ الرز مالتنا، ماجي دجاج، مي دجاج همينة راح اخلي شوية والباقي راح اكمله بالمي العادي بس على مود يطلع طيب. الرز صار، هننزل كل شي فوق الرز. بس كلها نخبطها سوية، نخبطها كلها على مود يصير mix all together. شوفوا المنظر النهائي، يا عيني يا عيني. Let's try. الريحة. البرياني كله على بعضه طلع so good.